L'équipe، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير على خير ان شاء الله. خوتي، قبل البداية لا تنسوا الصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. خوتي، نجي لكم بعده مواضيع بخصوص المنتخب المحليين اللي حل يلعبوها في الجزائر هنا في مارس ان شاء الله. خوتي، ندخل في صلب الموضوع بخصوص المنتخب المغربي اللي هو داير ضجه كبيرة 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 في التواصل الاجتماعي. خوتي، نشوفوا الفوزي القجع هذا واش يهضر. فوزي القجع بخروج تاعو المغرب، بين سبور، نبداو قبل بين سبور في المقال تاعها واش هضرت. بين سبور المقال تاعها واش هضرت. آخر أخبار: الاتحاد المغربي لكرة القدم يؤكد عدم مشاركته في بطولة أمم إفريقية للمحلي بالجزائر في حال عدم احترام البنود. ودفتر حمورات استضافة البطولات الإفريقية. اتحاد طلب بالسفر منتخبه إلى مدينة قسنطينة عبر رحلة مباشرة من مدينة الرابط نحو قسنطينة بواسطة طائرة خاصة للخطوط الملكية المغربية. بين سبور تاع هذا المقال الاخراني اللي حطوه. نشوفوا واش حطوه تاني. بين سبور تاني. هذا واحد الصحافي تاني واش يهضر، صحافي بن المنور هذا. اتحاد الافريقي الكاف يرسل رسميا للجزائر بخصوص طلب الجامعة المغربية لكرة القدم بالسماح للمنتخب المغربي المشارك في بطولة افريقيا الامم اللاعبين المحليين بالوصول لقسنطينه عبر رحله مباشرة تنطلق من المغرب. السلطات الجزائرية سترد على مراسله الكاف خلال 24 ساعة. بين سبور تاني هضرت: الجزائر سترد على طلب المغرب خلال ما 24 ساعة. خوتي، المغرب، الجزائر محترمة في السيادة تاعها بالقانون تاعها، غلقت المجال الجوي. سما انا حسب ظني تاعي انا ما تفتحلكش المجال الجوي من الرابط لقسنطينه، ما تفتحولكش من المحالات السبع. سما لازم من الرابط للمرابط، القرطاج القرطاج القسنطينه. سما هذا هو الحل الوحيد. المغاربة هادو راهم يستهدفوا بالعالم، يضربوا هكذا باش حبوا يخلطوا بين الرياضة والسياسه، تحبوا يدخلوا لك بين هذه وهذه. يا المغاربه، ما تدخلوناش بالو في السياسة. Bon، الجزائر بسيادتها وبرئاسه تاعها تفتح لكش المجال الجوي. سما ما عليكم تروحوا غير تونس، تونس تدخلوا لقسنطينه. نشوفوا فوزي القجع هذا واش يهضر. فوزي القجع هذا واش يهضر في المقال تاعو. وراه خروج رئيس الجامعة المغربية لكرة القدم فوزي القجع بتصريحات جديدة بخصوص انسحاب من مشاركته في كأس إفريقيا اللاعبين المحليين. شو واش قال لهم هلا؟ قال لهم لم نشترط تأمين رحلة خاصة من أجل مشاركته في الشان بالجائزة، طلبنا الترخيص بأن تهبط الطائرة المغربية يوم 10 جانفي في مطار قسنطينة قادم من مطار رابط سلال مباشرة. هذا المطلوب مشروع وليس تعجيزا ويندرج ضمن مهام اتحاد افريقي لكرة القدم. التصريحات فهمت بالخطا، قال لك التصريح تاعي شكون واش هضرنا من قبل فهمونا بالخطا، وما زلنا ننتظر رد كاف بشان هذا الطلب الذي تقدمنا به. الرد سيكون الرد باين. الرد وشنو الرد؟ باين. الجوي، المجال الجوي لا ينفتح ابدا، c'est bon تغلق، ما عليك التوجه الى مطار قرطاج، قرطاج قسنطينه. Bon خوتي، نروح للموضوع ال deuxième. الموضوع ال deuxième يا خوتي تاع حفيظ دراجي. تاع حفيظ دراجي خرج بواحد التصريح يا خوتي اللي راني نقلب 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 ونعمق ونشوف. نتلاولوه انا وياكم، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ما يكونش تصريح كاين منه، parce que عمقت شت شت، parce que كاع راهم يهضروا هكذا. نشوف حفيظ دراجي واش خرج في التصريح تاعو. عاد الاعلام الجزائري حفيظ دراجي مجددا الى ملف ترشيح الجزائر استضافة كاس امم افريقيا 2025، وهذا في مقال نشره على موقع العربي بوست. وقال الدراجي إن اتحاد الجزائر لكرة القدم دخل رهان يبدو خاسرا منذ بداية ترشحه لاحتضان كأس أمم إفريقيا 2025، حتى دفعوا كل واحد ملف تاعو، المغرب والجزائر، راكم على بالكم واش كاين، دون أن يأخذ بعين الاعتبار كل التحولات التي تشهد خريطة كرة القدم إفريقيا التي لم تعد حاليا في صالح الجزائر، ولن تسمح الجزائر بتنظيم بطولة سوى السنة 2029 بمدرب آخر وجيل آخر ومن لاعبين آخرين. سما التصريح هذا قوي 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 جدا يا خوتي. ما فهمتوش انا حفيظ دراجي هذا واش تقول ما وليد الجزائر تقول ولا تقول يضرب برك، ما فهمناش كيف. المهم ان شاء الله يكون الخبر ما كاش منه كاع. عيتك نولوا الموضوع الثالث. الموضوع الثالث يا خوتي تاع لاعبين محليين، الشان 2022. بوقرة طلب الاتحاد التوجه غانا وديا يوم 7 يناير في وهران. تسمى حب مجيد بوقرة هذا يدير مباراة ودية مع غانا وديا في وهران، تسمى باش يزيد يندمج مع اللاعبين، يزيد يشوف اللاعبين، يزيد هكا تسمى تكتيكا من هذا. المهم خاوتي، وهذا القبطان هذا الشان، هذا القبطان الشان هذا اللي سموه تميمة الشان، هذا اللي تاني لو داير حالة تاني في فيسبوك وراه محل السخرية تاع الجماهير الجزائرية. يا خوتي دوك الا كان حبسه تاع اجنبي ولا تونسي ولا مروكي، ماشي نقول كاع الجماهير الجزائرية، كاين بعض الجماهير الجزائرية شبه الجماهير الجزائرية هذو ما يعجبهمش الحال، اي حاجة يديروها ما يعجبهمش الحال يا خوتي. والله ما فهمت، تقول رانا عايشين مع لا غتقول ما تقول اللي عندو تاعنا راهم في الجزائر هنا راهم يضحكوا على ولاد بلادهم، راهم يضحكوا، ما فهمناش. المهم خوتي هذا واش كان في فيديو تاعنا تعليمي خوتي. كاين جديد ان شاء الله، كاين les matchs جاي تاع محليين في مارس ان شاء الله، كاين لاعبين جدد راح يجوا للمنتخب الاول الجزائري، نتلاقاو انا وياكم ان شاء الله خوتي. المهم لا تنسوا تفعيل الجرس ودير ال j'aime يا خوتي، و abonner للصفحه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. هكذا خوتي، السلام عليكم.